الرحمن الرحيم. اليوم يوم الاعتراف. الله أكبر يا منصور. اليوم يوم الانكسار. اليوم يوم التوبة. اي والله. اليوم يوم صفحة جديدة مع الله. اليوم بداية الحياة السعيدة. اليوم تعرف ايش يا شيخ بدر؟ ايش؟ سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد، جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد، رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآية لا تقنطوا وإن تعف عني فذا يوم عيد، وإن تعف عني فذا يوم عيد. سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. ليش؟ أحبك ربي وهذا رجاي بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم.那上面没人呀，烤鸭有人喝不了。你给我发大看，他酒量没煮到碟上。你看，是啊。 Strong convective weather has appeared in Desert, اليوم يوم Yaoundé, الاعتراف. Jinan, Pain, الله and أكبر. Zaiban. اليوم Strong يوم thunder and الانكسار. lightning, اليوم local يوم strong winds التوبة. above grade 11 and hail اليوم from يوم grade 9 صفحة to 10. جديدة مع الله. Shandong اليوم experienced a بداية الحياة variety of severe السعيدة. convective اليوم weather تعرف ايش يا شيخ conditions بدر؟ under the influence of the cold maelstrom this afternoon. Among them, a strong wind at a speed of 39.9 meters second originated in Jiangsu, Jinan, which is equivalent to level 13, breaking the local historical record. For maximum wind speed, original record 30.1 meters second. Affected by the cold vortex, there will still be strong convective weather in Shandong in the next 3 days. It is recommended to do a good job in preventing gale, lightning, hail, and short-term heavy precipitation. عصيتك ربي فأمهلتني